حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. لك كراتي تكرت حظي تكريت، عمي تنقرني نقر. وإيه؟ شو هيدا هيدا؟ شو هيدا هيدا؟ وكويات. خير شو القصة يا أبو منير؟ شو القصة؟ شو بك؟ لك اتركني يا عمي، اتركني، مأنكة معي، مقرفطة معي على الآخر. خيي ما احكي شو في؟ خير؟ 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 من وين بده يجي الخير؟ شو ما سمعت آخر خبرية؟ الشيخ سعد مرشح ابن العيتاني لبلدية بيروت، جمال عيتاني. طب ليش مزعوج أنت؟ ما أنت يا أبو منير من بيت العيتاني، لازم تنبسط. انبسط؟ ايه؟ ما لأني من بيت العيتاني، بعرف شو يعني بيت العيتاني. هاك ولا هاك ولا نقلة، يا محلى فؤاد السنيورة. بعدين الشيخ سعد صام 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 وفطر لي على بصلة، لف ودار واحتار وما لقى غيره. وكويات.